اليوم رحت نبدل النواظر هذو، ما وليت ما نشوفش منهم بعيد. ايا دخلت، قالوا لي استنى، استنيت. انا déjà ما نحبش طبيب، ولا تلاقيتو في كاش عرس ولا ما نحبش نريح قدامه، توسوس له، نحس بلي راح يقول لي بلي انت عندك المرض الفلاني وروح داوي روحك ولا ما نحبهمش. ورايح عنده، ايا دخلتني l'infirmière ولا تسقسيني شحال توزن. bon، شحال توزن فهمنا، بصح شحال في طولك وكذا ما فهمناش. قالت لي استنى، شافت لي عينيا، وهذه تشوف هذه ما تشوفهاش، و شغل ABCD من جديد. هيا استني استني، من بعد دخل عند الطبيب. ça va ça va، قال لي سلامات. قلت له ما كان والو، جيت نبدل النواظر هذا ما كان. علاش؟ مانيش نشوف شوية من بعيد، ماذا بيا نبدلهم. وعاود ولا يسقسي يسقسي، وانا déjà مانيش حاب نطول عنده. وهذيك l'infirmière قاعدة في ال coin وحاكمه registre شغل عزرائيل، غير تسمع، قلقتني. هيا قال لي علاش راك قاعد هكذا، حل شوية رجليك. وشن ايه، من بعد دخل عندي، OK، حط راسك وشوف. ولا يشوف، شعل الضو، طفي الضو، شوف منا، شوف à gauche، شوف à droite. وليت نبرك في عينيا. قال لي لا لا، ما تشوفش فيا، شوف مورايا، شوف موراها. non، زيد العين هادي، العين هادي، زيد طلع عينك، هبط عينك. من بعد جات لي هذيك l'idée تاع على بالك يقدروا يديكوفريو حوايج في عينيك ولا مريض cancer par exemple. كي تكون عند الطبيب توسوس، يبدا يسقسي فيك يسقسي فيك، وقدامك تشوف هذاك ال matelas مغطي بالكارت ولازم ترقد تماك، والفاكس منه وماشينات شغل حاب تهرب وهو حاب يقصر. وزيد عاود شوف شوف، قريب نقول واش كاين، بدل لي نواظر هذا ما كان. ايا من بعد شوف ABCD، ولينا نقراو من جديد. وليت نروح له للتحتاني، كاين trois lignes، ما نبداش انا من فوق، نروح للتحتاني زعما ولا مانيش نشوف مليح. قال لي لا لا، عاود بدا من الاول، عاود من الاول، وزيد للعين هادي، العين هادي. ايا ومن بعد وليت خلاص لازم نخرج، وهاديك وانت منين وحياتك، ولازم تحكي له حياتك. شغل واش يقول لك دير، يقول لك نحي سروال نحي، تمشي بالبوكسر امشي normal، شغل تولي bébé. ويقدر يقول لك روح بول وجيب لي قرعه وحطها من البلاصة الاخرى. شغل هو يولي يدير فيك واش يحب، زعما هو قرا، انت جاهل ما تعرفش. ومع الاخر يكسلك كاع تمدلو تخلص. وليت تشوف في l'infirmière هذيك غير زعما تسمع وتكتب. واش هي تكتب هذيا؟ وكسر ما عندك والو يا ودي، ما عندي والو، مانيش مريض، ماكش تحس زعما تحكم، ماني نحك، ماني مريض، حاب نبدل نواظر هذا ما كان، حاب تهبلني. و l'histoire تاعك، l'histoire تاع باباك، وهو كان يشوف ما يشوفش، يقرا journal. قلت له تحب تعيط له؟ l'essentiel كمل معايا وزاد حاب يقصر، وانا شافني مقلق ونشوف هذيك ال nurse في l'infirmière. قال لي اخي مليح؟ قلت له يعني مليح، خليني نروح. قال لي يا ما عندك والو. قلت له هذه على بالنا بها، تسمى دوك تمرمدني باش تقول لي ما عندك والو. ايا قال لي احبط لتحت باش تبدل النواظر. قلنا يا اخي جينا باش نبدلوا النواظر، هذا ما كان، هذه هي.